هناك شروط امريكية على السوداني. يعني من زمان، زين هم يدرون انه احنا صار ايش قد يروح الدولار لايران، ليش بهالوقت؟ ليش بهالوقت؟ قالوا يابا الدولار الان بايران وقاعد تجي فلوس عمله مزوره الى العراق، وبعض المواطنين وبعض الاعلاميين قالوا يابا ترى هاي الفلوس ال 25 الان هي مزوره وجاية من فلان مكان، يعني اعتراف رسمي انه مو احنا بدنا نحكي، اعلاميين ووكالات انباء مثل ما هسه قال العربية الحدث قالت يابا ترى الهجوم اللي صار على المنشاة الايرانية هو عن طريق كردستان. يابا هذا انه لازم يابا ايران باكر تضرب كردستان وتضرب العراق، تقول سبب من الاسباب انتم. لا احنا يعني ادانة عندنا يعني مكتب في اربيل اروح اقول له روح صور ايش تقرير واحنا جاي نقول ما عندنا، يعني هذا عكس الموقف الرسمي. اذا صح. نعم. هذا الموضوع انت من نادي فوضى، والله فوضى. وزارة الداخلية باقليم كردستان، يا اسايش، وزارة الداخلية، هيئة الاعلام والاتصالات، الجهات الاخرى، لازم احنا يطلع واحد متحدث بسرعة يقول هاي مو من يمنا، هذا الخبر عار عن الصحة، مو بالعراق، يعني على القليل انه نقنع المواطن، نقنع الاخرين. صح. احنا الان كنا بوهم ما نعرف شنو، يعني احنا تعرف احنا بعدنا تحت الفصل السابع، طائلة الفصل السابع، ما طالعين من يمنا، فلوسنا دا تروح لامريكا وامريكا تتحكم فيها. هسه باكر تسوي ب 2000، تسوي ب 2500، تريد تخلي الدولة تفلس، تريد تخلي الدولة مثل لبنان، مثل الدول الاخرى اللي اصابها الفلس، يعني الافلاس، مثل ايران. مو هاي قصتنا، قصة كبيرة جدا. يعني انت حكيت على الدبلوماسية العراقية، الدبلوماسية العراقية لازم تتحرك بالسرعة القصوى. صح. احنا تعالوا شنو الموضوع؟ تعالوا خلينا نقعد نتفاهم، مو انا بوهم، مو انا اروح ويا سيمنز اخي ابو دولة، ترى احنا ما وقعنا ويا سيمنز هسه يلا دزت الاوراق، شنو طلباتكم؟ شنو اموركم؟ على بالتعاقد مع 5 حكومات احنا وقعنا ويا سيمنز، بس بالاصل ماكو كذبه، كذب هذا مال سيمنز. احنا تعالوا يا ابا سيمنز قالت شنو طلبات العراقيين؟ وين تريدون المحطات؟ وين؟ هاي راد لها على الاقل فد 2 إلى 3 سنوات. مو مثل مصر. صح. راح السيسي لالمانيا جاب الشركة نصبتها خلال سنة كاملة، نصبوا المحطات والان 24 ساعة. وانا اعيدها كل مرة، بالمقابر صارت الكهرباء، بالمقابر، تعرف المصريين حتى ساكنين بالمقابر. صح. هذا الموضوع استاذ ابو دولة، مو موضوعنا، موضوع تعاقدنا سوف نعمل، جبنا المحطات الغازية، جبت المحطات الغازية على اساس شنو احنا؟ احنا نولد غاز؟ وين عندنا؟ من اللي يسمح لنا نولد غاز؟ من اللي يسمح لنا مصافي غاز؟ من يسمح لنا؟ احنا جبنا هاي المحطات الغازية على مود نستورد الغاز من ايران ونعطي ايران فلوس. صح. هذا اللي موجود.